السلام عليكم الأصدقاء والصديقات، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا في صحة جيدة والمورال يكون مزيان. مرحبا بكم في القناة ديالكم عزيز بلوغز. اليوم غادي نهضروا في واحد الموضوع كيخص الدراسة. الناس اللي باغية تجي لهنا لكندا، سورتو مقاطعة كيبيك بريسيزيمون والنواحي ديالها، دايرين واحد لوكازيون بالنسبه لي زيتيديون اترونجي اللي بغاو يجيو يقراو هنايا في كندا، في مقاطعه كيبيك بغيت نقول. وهاد لي زيتود غادي نوري لكم شي حوايج دايرين. سي سور هما غادي يديروا دايرين هاد البروغرام هذا نتاع هاد لي زيتود بالنسبه اللي بغات تجي تقرا هنايا. اون ميم طون سي سور هما عندهم، لحقاش عندهم خصائص في اليد العامله، ما كيديروش هاد لي زيتود بور ريان ان الناس تجي هنا غير تقرا وتسالي وتمشي. سي سور اي سيرتان الا لقاو الواحد باغي يخدم هنا وعنده ما يقول، سي سور غادي يعطيوها لا الاقامه الدائمه من بعد. غير هو الواحد خصو يكون عنده كلكو المؤهلات المطلوبه الا بغا يتقبل. وغادي نهضر لكم على هذا الشيء بالتفصيل الخوت كما العاده. غادي نبدا لكم في هاد لا دات فوقاش غادي يكونوا هاد لي رونكونطر. غير هما غادي يكونوا دي رونكونطر فيرتويال، يعني اترافير انترنت، اترافير لو لوجيسيال سكايب. الواحد خصو يكريي ان كونت سكايب، لحقاش بهاد الطريقه غادي يكومونيكو معاكم. الاتصال غادي يكون بهاد الطريقه، الانترفيو لونترفيو غادي تكون بالسكايب. غادي تكون في هذه القضيه تاع السكايب تاع لونترفيو غادي تكون ما بين 9 و 13 ديسمبر 2019، يعني من هنا قول شهرين، نوفمبر ديسمبر، يعني واحد شهرين. من بعد هاد لي زيتود، القرايه هذه الناس اللي غتقرا كاين غادي تكون في دون دي زيتابليسمون دو نيفو تكنيك، الناس اللي بغات دير شي حاجه تكنيك اي بروفيسيونيل بحال لي دو بي اي انفيرون. دابا غادي نهضر لكم على كي سميتو، على كما كتشوفوا هنا دايرين كاع لي زيتابليسمون بارتيسيبون. كاين دي سي جيب كوم سي جيب نتاع في لابوس ابالاش، كاين في ريموسكي، كاين في ليموالو، المهم تروا ريفيير، ريفيير دو لو، تيت فورمانز، دايرين كامل كما كتشوفهم. كاينين هاد السي جيب كاملين، وهاد السي جيب كاين اللي الناس ما عارفاش عندهم بحال حنا عندنا الثانويه. النيفو قبل ما تمشي الواحد يمشي للجامعه هو هذا، عندهم هما السي جيب بحال الثانويه. وكما قلت لكم هاد لي سي جيب كاينين غير في مقاطعه كيبيك، ما كاين حتى في شي بلاصه من غير مقاطعه كيبيك. يعني الا خرجت مشيت لونتاريو ولا الوست كنديان ولا نامبورت نوفو برونزويك ولا، ما كاينش لي سي جيب. لي سي جيب كاينين خصيصا غير في مقاطعه كيبيك. كومون بارتيسيبي، كي دير الواحد باش يتسجل في هذا البروغرام، في لي بروغرام. باغ اكزومبل اختارت انت ان بروغرام باغي تقرا، الواحد انا غادي ننصحكم قبل ما ندخلوا في هذه القضيه كي درت كريا لك دير لا دوموند ديالك باش تقرا. غادي نوريكم هنايا كاينه لي فورماسيون تكنيك. الواحد شنو خصو يدير؟ عندكم هنا لي ليست كاملين تاع لي فورما تاع لي جونغ دو فورماسيون، كما كتشوفوا كاملين هنايا بالازرق. هادو كاملين دي فورماسيون تخوت، بحال هنا فورماسيون بروفيسيونيل، وهنا كاين لي فورماسيون تكنيك. تقدي ان ديبلوم AEC، ou en passant les diplômes AEC sont maintenant reconnus par le Québec. يعني ب AEC تقد تاخد داك الباك. غير هو بغيت ندير واحد بين قوسين الخوت، واحد القضيه باغي نهضر عليها جديده بحال خرجت هاد الايامات، خرجت البارح وقيله، خرجت في واحد القانون. غادي يحتموا على الواحد يدوز واحد سو كون ابل لو تيست دي فالور ديموكراتيك اي دي فالور كيبيكواز. هذا واحد لو تيست بحال دارو جديد،
كانوا باغي يديروه في بغاو دومونداو الفيدرال انهم يديروه كوم كونديسيون قبل الواحد ما ياخذ لا ريزيدونس بيرمانونت يعني الاقامه الدائمه. غير هو الفيدرال ما بغى لهمش، قال لهم هذاك الشيء نتاع القضيه نتاع الاقامه الدائمه ما تدخلوش فيه، ماشي من حقهم. الا هما اللي بغاو يديروا خصهم يديروا في داكشي مقاطعه كيبيك، داكشي اللي كيخصهم، وهما داروه كوم كونديسيون قبل الواحد ما ياخذ ديك السي اس كيو، يعني سيرتيفيكات سيليكسيون دو كيبيك. قبل ما تاخذ هاد سيرتيفيكات سيليكسيون دو كيبيك خصك دير هاد لو تيست تاع دي فالور ديموكراتيك اي دي فالور كيبيكواز، وخصك تاخذ 75%، تكون عندك 75% تاع لي ريبونس فري لي بون. الوغ الا ما خديتش 75% خصك تعاود لو تيست، تعاودو من جديد، وخصك تنجح فيه. هادي سي اون كونديسيون. هذا هو اللي جديد الخوت في هذا القانون الجديد. دابا كما قلت لكم الناس اللي باغيه تقرا الخوت كما كتشوفوا قلت لكم كاينين هنا لي فورماسيون تكنيك هادو كاملين، وكاينين لي فورماسيون بروفيسيونيل ce qu'on appelle le DEP هو لي فورماسيون بروفيسيونيل. في هاد لي فورماسيون تكنيك كاينه لادمينستراسيون لو كوميرس اي لانفورماتيك، كاينه l'aéronautique، كاينه l'alimentation et tourisme، كاين لي زار، كاين bâtiment et travaux publics، كاين لو بوا اي ماتيريو كونكس، شيمي، بيولوجي، الالكتروتكنيك. كما كتشوفوا بلا ما نقرا لكم كامل هذا الشيء، الواحد يدخل كاين لا سونتي، الناس اللي بغات دير لا سونتي، لي سوان انفيرميي، وكامل هاد لي فورماسيون الخوت اللي كتشوفوا هنا. انا كنصحكم الا بغيتوا تقراو شي حاجه قراو في هاد الشيء اللي عاطين هما، لحقاش لا دوموند كاينه في هاد الشيء هذا. يعني الواحد غادي يقرا يقد يلقى خدمه توت سويت، لحقاش سي دي دوموند سي دي دومين كي سون فريمون تري دوموندي. على داك الشيء هما كيقلبوا على لي زيتيديون اللي يقراو في هاد لي دومين باش من بعد واحد يخدم. كما قلت لكم هادو هما لي دومين. الواحد باغ اكزومبل يدخل جو سي با ما بغا يدير سوان انفيرمي، كيدخل هنا نوريكم هاد الشيء ديريكت. كتدخل هنا في سوان انفيرمي كتقرا هاد الشيء، كيعطيوك باغ اكزومبل سي ليتابليسمون فين الواحد غادي يقرا سي لو سيجيب دو بوس اباراج، ou bien cégep de la Pocatière, ou le cégep de Thetford Mines, ou bien cégep de Limoilou. كاينين 4 ولا 5 ديال السجاب. La durée de formation c'est en août 2020. غادي تبداو في août 2020. وهنا explique لكم دايرين لي explications le titre du diplôme c'est DEC index ville où est dispensée la formation Saint-Georges. المهم داير لكم هنا la durée de la formation c'est 3 ans, durée par programme 36 mois. durée de programme en heure ما دايرينهاش. المهم داير لكم كامل هنا، دايرين لي كونديسيون دادميسيون. الواحد خصو تكون عنده الفرونسي سي اكزيجي. الواحد الا ما كانش عندك فرونسي خويا خصك تقراها. لاج مينيموم سي 18 ans. بريالابل اكاديميك يعني لي ديبلوم اللي خصهم يكونوا عندك 11 années d'études équivalent à la 5e secondaire. يعني خص الواحد يكون عنده الباك في المغرب ولا في الجيري، الواحد خصو يكون عنده الباك. droit de scolarité candidat français gratuit لحقاش دايره اون entente franco France فرانسكو كيبيكوا دايرين واحد لونطونت هما عندهم gratuit. بالنسبه لي زوطخ étudiants hors France يعني المغرب ولا الجيري ولا نامبورت plus de $18,000 par année. هادو غير بالنسبه للقرايه، ما كنهضرش على لا في يعني تشري الماكله والكرا والترونسبور، ما داخلاش في هاد 18,000 اللي كاينه هنا. كما كتشوفوا فرنسا دايره اون اونطونت مع الكيبيك، مسيني اون اونطونت. الوغ بور لي ستوديون فرونسي يجيو هنا لكندا لمقاطعه كيبيك يقراو غراتويتمون. دونك جو تروف سا فريمون سي discriminatoire mais qu'est-ce que vous voulez.
Débouché professionnel. Par la suite, vous occuperez un poste tel que infirmière ou infirmier. هادو هما لي زيكسبليكاسيون اخر. وانا لا عجبك الاخر كدير جابليك، غادي نكليكيو عليها جابليك ونشوفوا سكو سافا دوني. كيعطيكم هاد الفورميلار. اوكي، هاد الفورميلار خوت راه ديجا وجدتو لكم هنا و سي لو ميم بور توت لي فورماسيون. بور توت لي فورماسيون اللي كاينين في هاد لا فورماسيون، لي فورماسيون اللي دابين هما سي لو ميم فورميلار بور توت لي فورماسيون. غير انا كنت موجدو لكم قبل، مي كيما قلت لكم كتختار اي فورماسيون عجباتك، راه كاين بزاف تاع لي دومينات خوت. كتختار اي فورماسيون كتقرا عليها لي هاد، تقرا عليها كاع لي كونديسيون وكذا، طالبين عليها دايرين عليها بزاف تاع لي زانفو. من بعد كتجي غادي نختاروا شي وحده اخرى كاع خوت باش نشوف. لحقاش اختارينا هذيك باغ اكزومبل جو سي با موا، نختاروا شي وحده في هذا الشيء تاع فورماسيون بروفيسيونيل، يعني دي او بي. غادي نفسر لكم شي حوايج اخرين قبل راه نقزتهم. هنا كيقول لكم prendre connaissance des programmes offerts par les établissements، يعني خصك تمشي كما وريتكم انا، كتمشي هنا كتختار فورماسيون، تشوف لا فورماسيون اللي tu es intéressé à prendre، اللي غادي تكون فيها اليز، كتجي كتكليكي عليها، كتقرا داك الشيء مزيان. الا عجبك داك الشيء هذيك هي كدير ابليكي، ما عجبكش كتشوف وحده اخرى. من بعد كيقول لك كومبليتي سوميت لو فورميلير مون بروفيل ايتيديون ديسي لو 24 نوفمبر. هذه اللي بغيت نقول لكم، عندكم حتى لو 24 نوفمبر باش تقيدوا، باش تسجلوا. 24 نوفمبر يعني باقي لكم واحد 24 يوم ولا 25 يوم، باش انا كندير لا فيديو في لو 31 ديس، يعني باقي لكم واحد 25 جور كاع، 25 24 جور عندكم الوقت. من بعد هاد مون بروفيل هذا هو كيعطيكم هاد الفورميلار هذا اللي كتعمروه الخوت هنايا. غير هو قبل ما نبدا بغينا نعطيكم كاع لي زانفورماسيون قبل ما نبدا في هذا الفورميلار هذا، نوريكم كي ديروا تعمروه. التروا كيقول لك فو روند ديسپونيبل اونتر لو 9 اي لو 13 ديسمبر 2019، يعني ديك لا دات اللي غادي دير فيها لونتروتيان باغ فيديو خصك تكون ديسپونيبل. خصك ديك النهار اللي غادي تختاروا باش دير ديك لونتروتيان، يعني غادي يقولوا لكم غادي تختار يا اما 9 لو 9 ديسمبر ولا 10 ديسمبر ولا 11 ولا 12 ولا 13 ديسمبر، يعني غادي تختار اون جورني من هاد لي جورني تاع من 9 حتى 13 ديسمبر باش دير داك لونتروتيان. خصك تكون ديسپونيبل في داك النهار، لحقاش هما غادي يعيطوا لك بار سكايب كيما قلت لكم هاد الخوت. وباش خصك يكون عندك واحد لو كونت سكايب، لحقاش هما غادي يدومونديوه لك في داك الفورميلار اللي غادي نعمروه دابا. Vous devez avoir un compte Skype actif et disposer d'une bonne connexion internet. خصك كونيكسيون تكون مزيانه باش ما تقطعش. قال لك si vous possédez tous les prérequis، يعني الا عندك كاع المؤهلات اللي مطلوبه pour vous inscrire dans le programme qui vous intéresse، باش تسجل في داك البروغرام اللي عجبك. vous recevrez une invitation، هما غادي يصيفطوا لك غير تعمر داك الفورميلار، وغادي عندك كاع المؤهلات اللي هما طالبين. هما غادي يصيفطوا لكم une invitation pour une rencontre virtuelle par Skype avec un représentant de l'établissement concerné، يعني داك l'établissement اللي انت اختارت باش تسجل فيه هو اللي غادي يدير لك l'entrevue la rencontre. Bon, d'abord, au Québec, les programmes d'études techniques conduisent au diplôme d'études collégiales DEC délivré par le ministère ou à une attestation d'études collégiales AEC délivrée par le collège. وهاد AEC راكم راه ولات مقبوله دابا باش الواحد ياخذ داك البيرمي ديتود. الوغ كيما قلت لكم الواحد كيختار اون فورماسيون اللي عجباتو. باغ اكزومبل غنجيو هنا شو با موا كاين دي ميتي هنا كوم ميكانيك اوتوموبيل باغ اكزومبل. ميكانيك اوتوموبيل كيعطيك باغ اكزومبل كيقول لك ميكانيك اوتوموبيل entretien d'équipement motorisé
كيقول لك ايتابليسمون فين غادي تقرا، كاينه لا فورماسيون، كاينين سي اف بي دو ترومبلان، كاينه غير بلاصه وحده. durée de la formation de septembre 2020 حتى لجانفيي 2021. بحال هادي الواحد خصو يزرب لحقاش في سبتمبر 2020 غادي يبدا هاد الكور هذا حتى لجانفيي 2021. تيتر دو ديبلوم ديتود بروفيسيونيل دو بي. القرايه غادي تكون في تيتفارد ماينز. عامين ديال القرايه كما كتشوفوا 2 ans. durée du programme 18 mois. durée du programme c'est 1800 heures, 1800 ساعه، وتقريبا كاع لي دو بي عندهم 1800 ساعه. كما قلت لكم هنا كما هما دايرين دغوا دو سكولاريتي اون دولار كنديان. كما قلت لكم بوغ لي فرونسي سي غراتوي دايرينها هنايا دوماج. بوغ لي زوطخ يعني المغاربه والجزائريين خص تكون عندكم 18000 دولار الخوت في الكونت بونكير. هادو غير بوغ لي زيتود. الا ما كانش عندك 18000 دولار في الكونت ولا باغ اكزومبل هما غادي يطلبوا لكم الطريقه كي ديروا تبروفي بانك عندك هاد الفلوس هادو، خصك تفورني هاد لا بروف. بالنسبه للنيفو دو فرونسي الواحد خص تكون عنده مزيانه وي. اج مينيموم روكي 16 خص تكون عندك 16 اي بلس، 16 عام و بلس. préalable académique 10 années d'études équivalent à la 4e année secondaire. هنا بيتيتر يا اما يكون عندك باك ولا نيفو باك جو بونس. ديبوشي بروفيسيونيل، ديبلوم اللي غادي تاخذ غادي تكون عندك ديبلوم دو ميكانيسيان دوطوموبيل. هنا الا عجبك هذا البروغرام باريزوم عجبك كدير جابليك هنا لتحت هاد الزرقاء كتكليكي عليها. دابا الخوت غادي نفسر لكم الطريقه كي ديروا تعمروا هاد الفورميلار. بصح قبل ما نبدا كنتمنى الناس اللي معايا وكيتفرجوا في هاد الفيديو انهم يديروا لايك وبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائده والجميع يستافد. والناس اللي مازال ما اشتركش يشتركوا في القناه لان غادي يكون ديما الجديد. يلا الخوت على بركه الله نبداو نعمروا هاد الفورميلار. نيفو دو فورماسيون ريشيرشي. هنا كتختاروا يا اما بروفيسيونيل فورماسيون بروفيسيونيل داك دي او بي ولا فورماسيون كوليجيال تكنيك. كتختاروا وحده فيهم كما وريتكم هنايا الخوت. كاينين هنا لي فورماسيون بروفيسيونيل ولا تكنيك، كتختاروا وحده فيهم. يعني هنا كدير يا اما تكنيك ولا بروفيسيونيل. من بعد دومين ديتود ريشيرشي. هنا كتشوف شي دومين باغ اكزومبل ديك شي با موا الواحد بغا يدير ميديكال تاع لا سونتي. لحقاش هنا كتشوفوا لي دومين الخوت. نجيو هنايا في لا سونتي كاين المهم كاين بزاف هنايا. واحد يختار داك الدومين اللي هو مرتاح فيه، راه كاينين بزاف. من بعد كدير فورماسيون ريشيرشي. شو بو كدير assistance à la personne, l'établissement et à domicile. Par exemple, هذا غير des exemples. كتختار هذه. من بعد كدير ton nom complet. هنا كتختاروا في هاد الساليت يا اما مسيو ولا مدام، وحده في الجوج. الا كانت دريه دير مدام، الا كانت دري دير ام مسيو. من بعد غيختاروها لحقاش قال لك كذا مسيو. من بعد هنا كدير البرينو يعني الاسم الشخصي، وهنا الاسم العائلي. اوكي. من بعد هنا كدير لاج لا ترونش داج ديالك. الا كانت عندك ما بين 25 و 34 كتختار هذا. المهم كتختار لا ترونش داج ديالك. دون كيل بيي ريزيديفو اكطوالمون، فين عايش انت دابا؟ باريزون الا كنت في الجيري غادي تختار الجيري.
الا كنت جو سي با موا في المغرب كدير ماروك، المهم كتختار البلاد اللي انت عايش فيها. دو كيل ناسيوناليتي يدفو، هنا كيطلبوا لك الجنسيه ديالك. المهم الا كنت جزائري كدير الجيري، الا كنت مغربي كدير مغربي، بحال انا ندير ماروك. هنا كيقول لك افيفو ديجا فوي ليكستيريور دو فوت بيي، واش عمرك خرجت سافرت برا على بلادك؟ الا خرجت كدير وي. الا مشيت سافرت على برا على بلادك، باغ اكزومبل انت عايش في المغرب ومشيت لاسبان ولا مشيت لالجيري ولا مشيت جو سي با، كدير وي. الا عمري ما خرجت من بلادك كدير نو. اوكي، غندير نو في الحاله الناس كانوا الناس ما خرجوش. افيفو د لا فامي وكندا، الا كانت عندك شي عائله في كندا، هنا في كندا كدير وي. الا ما عندكش كدير نو. هنا كيقول لك seriez-vous disposé à passer un entretien par vidéoconférence Skype à l'une des dates suivantes. هنا كما قلت لكم لا دات تاع لونتروفي كتختاروا النهار اللي يوافقكم. الوغ كتختار يا اما لو 9 ولا لو 10 ولا لو 11 حتى لو 13. اوكان دو سي شوا. انا ما ننصحكمش ديروا هذه لحقاش هما مختارين هاد لي جورني. الا درت اوكان شوا بيتيت ما يعطيوكش رونديفو. الوغ كننصحكم اختاروا شي نهار. باغ اكزومبل لو 9 ديسمبر انا اختاريت. فوتر سكولاريتي هنا مستوى الدراسي. كومبيان داني ديتود افيفو كومبليتي à partir du niveau primaire. كتحسب من التحضيري، من الابتدائي وانت كتحسب. خص يكون عندك المهم 10 حتى ل 11 سنه ديال لي زيتود. الوغ انا كنصحكم خص يكون تكوشيو باغ اكزومبل 11 ولا 12 ولا 13، مي حسب النيفو الدراسي ديالكم، ما تكذبوش. الوغ كتحسبوا بالتحضيري، ابتدائي من التحضيري وكنتوما طالعين حتى للباك ولا الجامعه ولا. الوغ باغ اكزومبل انا غندير 11. and veuillez indiquer le titre de votre diplôme le plus récent. باغ اكزومبل الواحد الا كانت عنده البكالوريا كدير بكالوريا en je sais pas moi en physique ou bien en chimie. Après, possédez-vous une copie de vos bulletins de diplôme. C'est sûr هنا الا ما عندكمش لي بولتان ديالكم خصكم تمشيو للبلاصه فين قريتوا خديتوا الدبلوم، يا اما الثانويه ولا الجامعه. كتمشي كتجيب لي ريليفي دو نوت اي لي ديبلوم. الا ما عندكش الدبلوم ديالك كدير بوسيدي، خصك دير وي. Êtes-vous présentement inscrit dans un programme d'études dans votre pays؟ واش كيقول لكم واش انت راك ماسكري، يعني مسجل في شي بروغرام تاع القرايه في بلادك، يعني في المغرب ولا الجيري. الا كنت مسجل كدير وي، الا ما كنتش مسجل كدير نو. المهم انت تختار. Veuillez préciser le nom du programme et le niveau d'études. الا درتو وي هما غادي يطلبوا لكم وشنو هو البروغرام اي لو نيفو ديتود. الا ما درت نو ما غاديش يعطيك هذيك لوبسيون تاع انك تعمر. هنا كيعطيها لك هنا. انا غادي ندير نو. Avez-vous déjà effectué un test de langue française TEF TCF TFI DELF TFAC et DALF؟ الا عندكم شي تيست تاع الفرونسي ديجا دوزتوه غادي ديروا وي. هنا كيقول لكم سي كوا. باغ اكزومبل غادي نديروا TEF. الا عندك TEF كدير TEF. المهم نتوما كتعرفوا شنو عندكم كمية. الا ما عندكش كدير نو. possédez-vous les ressources. قبل ما ندوز وكنصحكم من احسن يكون عندكم شي تيست دوزتو ان تيست دو لونغ فرونسيز. من الاحسن. اوكي، من الاحسن يكون عندكم لو تيست. possédez-vous les ressources financières suffisantes pour couvrir. هادو تاع لي droits de scolarité الخوت اللي طالبين pour une année، غير pour une année d'études
Si vous êtes un citoyen français, inscrive étoile. Mais هنا بالنسبه باريزون اذا كنت انت من الجيري ولا من المغرب ولا خاصك بوغ اون اني ما بين 12 حتى ل 20,000 دولار حسب البروغرام اللي غادي تختاروا نتايا، وما غادي يقول لك الثمن. ما خص يكون عندك ما بين 12 و 20,000 دولار في العام، هذه غير في العام واحد. هنا كنديروا وي، من بعد كي بايغا فو دروا دو سكولاريتي، يا اما الا كانوا عندك انت الفلوس في الكونت بانكير ديالك غدير موا ميم، تختار موا ميم. الا انت عندك الكونت بانكير وعندك شي واحد كيعاونك من العائله كدير موا ميم اي ان مونبر دو ما فامي، يعني باك ولا ماك ولا نابورت ولا خوك، اي ان مونبر دو لا فامي اون توتاليتي. يعني الا انت ما عندكش فلوس وباك هو اللي غادي يخلص كلشي داك المصاريف، غادي دير ان مونبر دو ما فامي اون توتاليتي، يعني غادي يخلص كلش. اقدر يعني اون اوتر ريبونس، بصح هذه حسن غير الا كانت عندكم ما لا ريبونس اللي عندك ما موافقاش لهاد الثلاثه كدير اقدر. هنا كتكتب حاجه اخرى الا كان عندك شي جواب اخر. من بعد possédez-vous les ressources financières suffisantes pour couvrir vos frais de subsistance. يعني هنا واش عندك الفلوس اللي باش تخلص بهم الكراء والماكله pour la première année de votre formation. هما كيطلبوا غير تاع العام الاول الخوص، غير العام الاول. الا كانت عندك لا فورماسيون فيها عامين هما غادي يطلبوا لك المصاريف غير تاع العام الاول. اوكي، سوا انفيرون 12000 دولار عاوتاني كنديان اون بليس دي دروا دو سكولاريتي. هنا 12000 دولار نتاع الماكله والمعيشه، و12 ما بين 12000 دولار و 20000 دولار نتاع القرايه. يعني اون توتال خص الواحد تكون عنده في العام الاول واحد ما بين 24000 دولار حتى ل 34000 دولار. هذا هو الفلوس اللي طالبين. غنديرو وي هنايا كي بايغا لي فري دو سوبسيستانس كيما قلت لكم نفس الجواب، يا اما تخلصهم بوحدك توا ميم ولا موا ميم افيك ان مونبر دو ما فامي، ولا شي واحد اللي غادي يخلص عليك كلش المصاريف باك ولا مو كدير ان مونبر دو ما فامي. من بعد possédez-vous votre nom des biens immobiliers dans votre pays de résidence. هذه الا كان عندك باغ اكزومبل عندك شي ابارتمون ديالك ولا عندك شي ارض ولا عندك شي حاجه ديالك في الممتلكات ديالك بسميتك كدير وي، سينو كدير نو الا ما عندكش. باغ اكزومبل نديرو نو. Envisagez-vous de venir au Canada accompagné d'un membre de votre famille. Par exemple, واحد إلا كان باغي يجي شي با مزوج باغي يجيب مراته وولادو أدير وي. هنا كيقول لك veuillez indiquer s'il s'agit d'un conjoint ou d'un enfant. هنا كتختار كتقول يعني إلا كنت مزوج بغيت تجيب مراتك تكتبها كدير conjointe avec enfant et enfant. إذا كانوا عندك الدراري. سينو إلا كنت جايب بوحدك كدير نو. سي تو. Êtes-vous en mesure de montrer votre capacité financière ou celle de vos garants en fournissant une copie ou les originaux de moins des documents ci-dessus. هنا لا بروف تاع الفلوس تاع لي فينانس اللي قلت لهم بأنك عندك، هما كيطلبوا لك دي بروف جوج تاع لي بروف من هاد 1 2 3 4 5 6 7 8 تختار منهم او موان جوج، تكوشي جوج كوم بروف، وجوج ولا اكثر هما كيقول لك او موان جوج خصك تكوشيهم كوم بروف بانك عندك الفلوس اللي طالبين هما. ريليفي ريسون دو سالير، لتر دو بانك انديكون لو سولد، هذه قد الواحد يكليكي عليها. Preuve récente de virement de fonds ou toute pièce faisant état de vos avoirs et d'autres sources de revenus. Par exemple, غادي تمشي دير ان فيرمون في الكونت بانكير ديالك وغادي تخرج واحد الورقه كتامبريمي داك الشيء بداك الفيرمون اللي درت، دخل زعما شي با 1000 درهم ولا دخلتها في الكونت بانكير، كتامبريمي ديك الورقه وهذيك ستون بروف، يعني كتكونشي هذه الاولى. إلا عندك شي سالير كيدخل عاوتاني تجيب اون بروف بان السالير كيدخل لك في الكونت من لا بنك. المهم كاين بزاف هنا تاع الحوايج تقدروا تقراوهم الخوت، ما نقراوش كلشي لحقاش الفيديو غادي يجي طويل.
انا كنعطيكم غير نفسر لكم هذا الشيء لو بلوس بوسيبل. ترافايي وكندا عندكم هنا واحد القضيه مزيانه بالنسبه لي زيتيديون، راني قلت فسرتها شحال من مره. الناس اللي كيجيو هنا ايتيود عندهم الحق انهم يخدموا، وهذا البروغرام سبيسيفيكمون اللي دايرينه هما غادي يديروا شراكه مع دي زومبلوي، مع دي بلايص. غادي نقراها لكم دابا. Si un employeur du Québec vous offre une opportunité d'emploi à temps partiel pendant vos études, seriez-vous intéressé par une telle offre? moi كنصحكم ديروا وي. هنا كدير وي لحقاش توصل تما، يعني الى شي امبلويور شي رب عمل قال لك واش باغي تخدم عندي، سي سير وي انا نخدم وميم طون نقرا. واحد باش يعاون راسو على المعيشه تما عاوتاني يخلص الكرا بلا ما يصدع والديه، ولا المهم يجمع الفلوس باش يخلص العام الثاني، ولا المهم راه كاين بزاف تاع الحوايج، كاين مصاريف. Si un employeur du Québec vous offre une opportunité d'emploi après vos études, seriez-vous intéressé? Bien sûr, oui. هذه كيقول لك في حالة ما إلا شي رب عمل يعرض عليك شي خدمة في نهاية من بعد ما خديت الدبلوم ديالك، واش تقبل؟ بيان سور نقبل، وي كتختار وي. Quel poste aimeriez-vous occuper dans 5 ans؟ هنا خويا هذا الجواب انت ديرو. هنا شوفوا شنو باغي تقول، شنو باغي انت تخدم. سي با موا تكنيسيان ولا سي با موا انفيرميي ولا نابور شي حاجه. كال بوست؟ انا درت تكنيسيان غير هكا. Quelles sont les perspectives d'emploi dans votre pays pour la formation que vous souhaitez entreprendre au Québec? Les domaines اللي غادي تختار وتقرا في كندا، واش كاين عليه الدوموند في بلادك، واش في المغرب ولا في الجزائر، زعما الا رجعت لبلادك واش غادي تقدر تخدم به، واش كاين دي زوفيرتور دي زوبورتونيتي. انت غتشوف اخويا واش فاب ولا بون ولا تري بون. انا دير بون وصافي، واحد يدير بون. فوتر ايميغراسيون، هنا كيسقسوكم على الباسبور، خصو الواحد يكون عنده باسبور فاليد تاع بلادو. بوسيديو ان باسبور فاليد كدير وي، واحد خصو يكون يدير وي. هنا الا درت وي خصك دير لا دات ديكسبيراسيون، فوقاش غادي يموت لك الباسبور. كدير هنا الشهر، كتختار الشهر باغ اكزومبل جو سي با موا دير جويي في 2015. اوكي لا ماشي 2015، حنا راني داير ديرو 2024. اوكي كتختار هذه صافي، كدير لا دات، تختار لا دات جو با مو لو 6 لو 6 اتاندي جويي 2023. اوكي من بعد كتعمر هذه نتاع ليكسبيراسيون، كدير ابارتير دو كيل بي دومونديو فوتر بيرمي ديتود. البلاصه اللي راك فيها نتايا باريزوم راك عايش في المغرب ولا الجيري ولا وباغي دوموندي ديك البيرمي ديتود، غادي تكليكي على البلاد اللي انت عايش فيها. باريزوم انت راك في البلاد الجيري غدير لالجيري، تختار لالجيري. سي با ماجيك. افو ديجا كومي اي هادي الناس اللي عندهم داك الدوسي، الى عندك الدوسي موسخ مع البوليس، عندك حسن السيره فيها الوسخ، غدير لك مشاكل. الور الناس اللي ما عندهمش الوسخ في حسن السيره افو ديجا كومي اي اريتي كدير نو، واحد كيدير نو الا ما عندش حتى مشكل. Vous a-t-on déjà été interdit d'entrer ou demander de quitter le Canada ou tout territoire؟ هذه الا ما كان كنت في كندا باغ اكزومبل وما جراوش عليك، ما داروكش ما اكسبيلسيون ولا قالوا لك ما تدخلش للبلاد ولا، هذه كدير فوزاتون غدير نو، واحد يدير نو. فوزات avez-vous déjà été refusé pour une demande de permis d'études؟ هذه الناس اللي ديجا داروا لا دوموند
تاع بيرمي ديتود ورفضوا لهم غدير وي الا داروا لك الرفض. بصح الا كانت اول مره كتدفع فيها هاد بيرمي ديتود غدير نو. بوجواندغ هنا فوق كيديروا يتصلوا بكم. هنا باغ اكزومبل الواحد الا كان عايش في المغرب كتجي هنا كتقلب على ماروك ام راه مكتوبه بلونجلي الخوت موروكو ماشي ماروك موروكو. هنا موروكو كياخذوا داك لي لين تاع المغرب لانديكاتيف 212. هنا كتدخل النمره ديالك تاع يا اما السيلولار ولا الفيكس. هنا كيقول لكم واش سكان سيلولار ولا فيكس. الا كان لين فيكس كدير ميزون، الا كان تاع الدار كدير ميزون فيكس، وإلا كان سيلولار كتكليكي كتدخل تاع السيلولار ديالك التليفون بورطابل كدير سيلولار. انت كل واحد الا بغيت تدخل تاع الدار كتدخل تاع الدار، وإلا بغيت تدخل سيلولار تدخل تاع سيلولار. المهم هنا كتدخل الكوريه ديالك لادريس ايميل كتدخلها هنايا تاع جيماي ولا هوت ماي ولا نامبورت، كتدخل لادريس ايميل ديالك هنا، كتدخل ليدونتيفيون ديالك تاع سكايب، ليدونتيفيون ديالك اللي كتستخدمو تاع سكايب كتدخلو هنا. هادي بور لونترفيو الخوت. هنا كيقول لك كيل لا ميور فاسون دو فو جواندر، طريقه سهله باش يتصلوا بك. يا اما كتختار انت يا اما بار تليفون بار كوريال بار واتساب بار ميسنجر ولا ادم. انا ننصحكم ديروا الخوت بار كوريال بالايميل احسن، اللي تراسلكم بالايميل احسن. بار تليفون بيتيت ما عندكش الرصيد ولا المهم يكون شي مشكل. واتساب نفس الشيء ما تكونش عندك كونيكسيون ولا. انا كنصحكم ديروا بار كوريال. هادشي ما كان الخوت. هاد البروجي هذا فوت بروجي تقد تكتب لهم شي حاجه على الدومين اللي باغي تقراهم، راهم كاتبين هنا. الا بغيت تكتب شي حاجه كتبها، هذيك هي باللي تي تري انتريسي باش دير هاد لا فورماسيون كدا. المهم بحال هاد الحوايج هادو وباغي تخدم وكدا. الوغ غير كتساليو كامل هادشي، هاد الفورميلير كلشي مزيان كدير انفوايي. نو افون كدير جو سيرتيفي كو لي زانفورماسيون، كتكوشي هاد البلاصه هنايا. هنا ما عندناكم تنساوها. هنا هاد الكتبه هادي جو سيرتيفي que les informations fournies sont justes et véridiques et que toute fausse déclaration engendrant le rejet de ma candidature. يعني الواحد ما خصوش يكذب في هاد الفورميل، ما يكذبش، يعطي داك الشيء اللي صحيح. لقاش الا عاقوا باللي كذبت عليهم قال لك غادي لا تا دوموند سوغا ريجيتي، يرميوها للقمامه. كتكوشي هادي تكوشي هنايا وكدير انفوايي. ملي كدير انفوايي انا عندي ما عمرتوش الخوت، غادي يعطيكم اون كونفيرماسيون الخوت وغادي يصيفطوا لكم في الايميل ديال شي حاجه جون سوي سور. الوغ الخوت هادشي ما كان. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. جيسي غادي يكون طويل لحقاش حاولت نفسر لكم كلش، ما نسيت حتى شي حاجه، غير سمحوا لي الا كان طويل. المهم غير فيه افاده. الا عجبكم الفيديو ديروا جيم ولا لايك، بارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم، واللي ما جديد في القناه مازال ما اشترك يشترك وكليكي على الجرس باش يوصلك ديما الجديد. يلا الخوت تهلاو وبالتوفيق ومع السلامه.